غادي في الطريق صحيح وكنشكر فيستيفال ارت اسمحوا لي ارت كازا غادي في الطريق صحيح وكنشكر فيستيفال ارت اسمحوا لي ارت كازا كنشكر الصحفيين كنشكركم نتوما وان شاء الله نكون ديما في المستوى ديالكم نتوما وديال الجمهور جديد هي اغنيه ان شاء الله مع السبعتون اللي غتكون قريبه ان شاء الله هي اسمح لي كتعالج موضوع اجتماعي ان شاء الله اللي مهم وكيهم الشباب وان شاء الله تعجب الناس ان شاء الله من الاحسن اخويا ما نجاوبش على هذا ما نجاوبش على هذا الشيء شوف اللي لا انا ما عمري تاديت من داك الحساب والله يسهل على الجميع وصافي انا شوف انا واحد الانسان شاد تقاري صافي وباغي نبقى شاد تقاري تيديموا الامانه امانته ان شاء الله قريب قريب ان شاء الله باقي حتى حاجه ما تكون فرمات تيكون فرميها شكرا كنبغيكم بزاف بعد